السلام عليكم الاخوان الاخوات ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم ندوي لكم على دي يو تي و لا دي يو تي، يعني اللي يلاه دارت مؤخرا. المهم ندوي لكم على الاكسبيريونس ديالي في الدي يو تي هي، ونعطيكم دي زانفورماسيون على هاد الادي دي يو تي اللي دارت في المغرب ودارت في كاع الدول. المهم دارت في كاع لي كومبوس فرونس اللي في الدول العربيه ولا المهم في العالم تقريبا. المهم يلا بقاو معنا، متنساوش تابوناو وديروا لايك. المهم اول حاجه اللي خصكم تعرفوها هو ان هاد ادي يو تي يلاه دارت مؤخرا، وقع دابا شي عامين. انا ملي كنت جيت في 2014 كنت كندفع في العام ديال 2014 جيت هنا. ما كانش هاد اللعيبه، ما كانش يعني كنا دزنا من دي يو تي، كنا دزنا من كومبيوس فرونس عادي وكدوز يعني قبلاتك شي دي يو تي. حيت دابا دي يو تي كيتقراو في اي يو تي انستيتو يونيفرسيتير تكنولوجي، و دي تي هو ديبلوم يونيفرسيتير تكنولوجي كيتقراو في اليو تي. وكاينه في المغرب حتى هي دي يو تي، ولكن ما عرفتش كنت قرا فوق على او اس تي واقيلا بحال هكا، ما بقيتش عاقل. المهم هاد دي يو تي دارت كيف قلت لكم دارت مؤخرا. يعني علاش داروها؟ يعني ماشي غير هكاك، يعني تقدر تقول المصالح ديالهم، تقدر تقول بزاف د الحوايج. المهم على حساب لي ريشيرش اللي درت نقول لكم شنو لقيت. قال لك علاش بوركوا ان بروغرام سبيسيفيك ا دي يو تي ماروك. قال لك علاش؟ قال لك حيتاش ان بوبليك امبورطون ديتوديون ماروكان فول فيغ سي ايتود اون دي يو تي، يعني عليها دوموند بزاف هاد دي يو تي، وهما كيحاولوا يسيليكسيونيو ولاو مزايره، يعني ولاو كيحاولوا يسيليكسيونيو بزاف كيغربلوا خلاو بحال هكا، فهمتي؟ كلشي كان كيتقبل، اكثر كانوا كيتقبلوا، يعني جوبونس انا. المهم حتى انا دزتو ولكن الحمد لله. المهم قال لك عاوتاني لي موداليتي دو ريكروتمون دي يو تي سون ترو انديفيدويل اي بو ادابتي، يعني كل واحد كل يو تي كتدبر راسها، يعني داكشي ما عندهمش متحد، يعني كل واحد لي ريغل ديالو، فهمتوا؟ وقال لك لي طو دو ريوسيت ني با سوفيزامون ساتيسفيزون، يعني كاع داك اللي كيجيو من لي زيترونجي بحالنا حنا المغاربه، يعني ما كيكونش لو طو دو ريوسيت كيكون قليل، فهمتي؟ ولا حتى انا يعني ملي كنت انا في الدي تي اكثريه كنا لي زيترونجي تقريبا قليل اللي داز من غير داك اللي كيخدموا مزيان. الحمد لله انا دز لا هو دز ساطع وصافي. المهم خدمت انا، ولكن يعني ماشي ديك الخدمه ديال بصح، يعني فهمتي؟ يعني هذاك الشيء علاش كانوا كيقولوا لي دي يو تي فيهم لي طو دو ريوسيت ناقصين، حيت السيستم ديالهم مزير وبزاف د الحوايج. يعني بنادم كيقرا من 8 12 2 6، يعني راه صافي مال. يعني اكثريه كيكون عندك 8 12 2 6 قليل فين كتكون خارج مع داك 5 ولا 4، يعني كريت. قال لك des candidats marocains ne sont pas admis alors qu'ils pourraient être recrutés et réussir en UT. دابا قال لك شي وحدين يعني ما تقبلوش، ولكن كان بامكانهم يتقبلوا، كان على حساب لي ريغل ديال داك اليو تي، يعني ما قبلاتهمش، يعني فهمتي؟ المهم هما داروا هاد ادي دي يو تي باش يوحدوا لي ريغل، يعني تولي ريغل واحده ولي ريكروتمون واحد بالنسبه لتو لي زيو تي. المهم اش داروا؟ تجمعوا داك لي ديريكتور ديال لي زيو تي، كاع لي ديريكتور داك لي شاف، قالوا شنو نديروا هادي طق نديروا واحد السيستم جديد هو هاد ادي دي يو تي. وهاد الاسباب اللي قلت لكم هما علاش. قال لك دابا ملي هما تجمعوا، قال لك بور امليوري لي طو دو ريوسيت اون دي يو تي، يعني باش امليوري كيف قلت لكم لي ريوسيت. قال لك اسيغي ان ميور سويفي دورون لا فورماسيون، يعني بنادم يكون عنده سويفي مزيان. harmoniser les modalités de sélection, avoir un recrutement unifié des candidats marocains sur l'ensemble des UT. هادشي اللي قلت لكم، يعني يكون ان recrutement unifié، يعني كيدوز من السيستم عود ديك الساعه كيدوز على كاع لي زي تي اللي دفع لهم، بيان سور اللي دفع لهم ما يقدرش يدوز على كاع كلشي. يعني هذوك وقال عندكم 4 في لي دي تي و3 ليسونس. المهم 4 ديال لي دي تي كيدوز عليهم، ما عرفتش اكزاكتومون ديك ال7 شو اللي قلبوهم. المهم هادشي اللي كاين. يعني فوالا هادشي اللي كاين. يعني ودابا كاينين 3 ديال لي دات اللي خصكم تعرفوهم. 3 ديال لي دات نتمنى بعدا تكونوا فهمتوا هاد ادي دي يو تي.
يعني راه سي سامبل، يعني راه غير هما تجمعوا بيناتهم وبغاو باش يفلتريو بزاف، فهمتي، باش يفلتريو بنادم بزاف ويكون عندهم بلوس دو ريوسيت، يعني ويكونوا مزيرين وتوشيو الفلوس بيان سور، حيت راك تخلص 70 اورو. العام اللي فات راه كانت 60 اورو، دابا راه زادوا فيها، دابا نقولها دابا شويه. يلا هاد يومين كنت كنطلع كتبات لي 60 اورو، ودابا لقيتها 70 اورو. يعني المهم واحد العام من هنا ل 3 سنين غتلقاها 100 اورو غادا بحال هكا. يعني المصالح ديالهم الشخصيه عاوتاني، يعني حيت كيقول لك دابا حتى داك لي جور كيديبلاصاو حتى للمغرب. المهم انا نقول لكم دابا شنو كاين. المهم عندكم تقريبا 3 ديال لي دات ولا 4 لي دات اللي خصكم تعرفوهم. قال لك ما بين لو 15 février حتى لو 30 مارس 2018 évaluation des dossiers de candidature par le programme ADDUT. يعني اصلا بعدا نتوما تكونوا وقيلا واش هادي بيريود فين كتدفعوا ال ADDUT، لي دي يو تي يعني اون جينيرال، يعني هادي الوقيته اللي كتدفعوا فيهم. يعني هما غادي يبداو يتريتيو لكم الدوسي ما بين لو 15 و لو 30 مارس، يعني هادي، وغادي يجاوبوكم لي ريزولطا غالبا ماكسيموم ما يكونوا في الاخر ديال شهر مارس، يعني في لو 30. يعني المهم يعني ما بين لو 15 و لو 30، 15 فيفري و لو 30، يعني غادي يدرسوا فيها كلشي، يعني غيعطيوكم اجوبه. عجبهم الدوسي ديالكم غدوزو بحال داك اف الس، دوز فغي اس دوز حالك حيد شو اللي عندك الزهر. يعني ما قبلوكش في هذا الدوسي اولا، يعني ما دزتيش من هذه المرحله الاولى ما تقدرش دوز كاع لي دي تي، يعني غيبقاو لك هذاك الشيء لي ليسونس والمسائل، فهمتوا. يعني حنا نديرو الله يسهل عليكم كاملين، حنا نقولوا لا تقبلتوا في هاد ليفالياسيون دوسي غدوزو لونتروتيان دو موتيفاسيون. داك لونتروتيان كيديروه بين كيجيبوك جوري واقيلا ديال 3 لي بيرسون ولا 4 سا ديبون، غادي يجيبوك ويحطوك وغادي يبدا يسولوك علاش انت بغيتي دير دي تي وعلاش بغيتي يبقى يسولوك داك نفس الاسئله ديال لونتروتيان واقيلا اللي كدوزو. واقيلا كاين واحد لونتروتيان ديال كومبيوس فرانس، يعني غادي يحاولوا يشوفوك واش انت موتيفي وداك الفورماسيون علاش عزلتها. يعني ما كاين حتى حاجه اكريت، يعني كاين غير لوغال. خاصكم نتوما تحاولوا تجوستيفيو لو بلوس بوسيبل، يعني باش يقبلوكم وتبينوا راكم باغيين داك الفورماسيون، فهمتوا. حيت هما راه غيديبلاصاو عندكم من فرنسا غادي يجيو تما المغرب، المهم فوالا خاصكم تبينوا لهم راكم كوا راه ديك الفورماسيون عجباكم. والناس اللي دافعين حاجه اخرى ودافعين غير الزهر، يعني حاولوا ما عرفتش واش دابا مشى واش دفعتوا كلشي ولا لا، حاولوا زعما ديروا داكشي اللي باغيين، ماشي تقمروا بحال بحال انا كنعز عليا الانفورماتيك، درت دفعت الانفورماتيك واخا ما تقبلتش فيها، دفعت الريزو وتقبلت فيها، يعني في نفس الدومين، غير هو هذاك كتقرا الريزو بزاف والاخر الانفورماتيك بزاف، فوالا فهمتوا. يعني نتمنى انكم ديروا لو بون شوا، داكشي اللي باغيين. راه ديجا درت واحد الفيديو راه كاينه في الديسكريبسيون، قلبوا عليها كيفاش تعزلوا لي زونيفرسيتي. يعني نتمنى انكم ديروا لو بون شوا باش ما تحسروش. حيت راه يطرحوا عليكم ديك الاسئله ديال بياج، يقول لك انت كنتي ايكونومي علاش باغي دير انفورماتيك، يلا وحلل انت. وما عرفتش واش كي خاصك تحاول تموتيفيني تقول لهم انا بغيت نقلبها وهذه. يقول لهم راه ما عندناش لو شوا في المغرب، عندنا 3 فيليير، عندنا شنو عندنا ايكونومي لا 4، عندنا لاتر ايكونومي سيونس اكسبيرسيس سيونس فيزيك شيمي اس في تي، يعني ديجا معهم بجوج، يعني سيونس اكسبيريمونطال و سيونس مات. هادشي اللي عندنا، ما عندناش انفورماتيك، ما عندناش بليزيور شو. يعني هنا في فرنسا ولا في تونس الدراري اخوان اللي في تونس راه عندهم شويه يعزلوا باك سيونس انفورماتيك ولا شي حاجه بحال هكا. حنا ما عندناش هادشي في المغرب، الله يديروا بلوس دو شوا للبنات. المهم فين خليناها؟ قلت لكم تحاولوا تبينوا لهم ديك الموتيفاسيون ديالكم. المهم قبل من لونتروتيان خاصكم تشدوا ان رونديفو، يعني اون فوا يقولوا لكم تعزلتوا تشدوا واحد الرونديفو، واقيلا راه كتشدوا من السيت ديالكم من الكونت ديالكم، يعني راك تمشيو ديريكتومون. واقيلا كيكون بحال ان كالندري كيوروك داك لي دات اللي خاويين، فهمتوا. يعني باغ اكزومبل وداك سميتو راه كيكون ما بين لونتروتيان كيكون ما بين لو 30 افريل حتى لو 11 ماي. يعني هاد لي دات خاصكم تحاولوا، يعني يعطيوكم غير ما بين لو 30 افريل على حسب ما فهمتش، حيت هما داك الجوري يعني كيجيو غير مره، فهمتي. هاد لونتروتيان كيدار في كازا، الرباط، مراكش، فاس. يعني خاصكم تديبلاصاو
الناس ديال اكادير المهم كاع الناس اللي بعادين خصهم يديبلاصاو. يعني عندكم هاد 4 المدينات هما اللي كاينين على حسب ما قالوا، راه ما كاين حتى حاجه اخرى. وكيف قلت لكم 70 اورو، 70 اورو هادي انا شكيت فيها راه غير ما زادوا ديك 10 اورو ما عرفتش شنو ما عرفتش ديالاش. كيف قلت لكم العام الجاي غيبداو يزيدوا غادا يعني صافا. وبنادم كيخلص دابا راه ما شحال كيطلع لهم كومبيس فرونس، ما شحال ولا كيطلع الدوسي. انا بعدا كنت خلصت التي سي اف كنت خلصت 1500 درهم في 2014. كنت زدت وقيلا خلصت داك كومبيس فرونس واقيلا 1200 واقيلا ولا 1000 بقيتها قلتها هي صافي. هادشي اللي كنت خلصت تقريبا، وزيد على الفيزا ديك حاجه اخرى الفيزا. المهم هادشي اللي كاين. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، واللي عنده شي سؤال يدوز لاباج الاخوان. اللي عنده شي سؤال لاباج دابا حيت بنادم كيصيفط ليا بزاف الاسئله كيصيفطوا لي السناب. اخوان كنصور بالتليفون اخوان سناب وانستغرام اخليونا حيت دابا كان داكشي بيرسونيل فهمتي كندير فيه كنشرح فيه المسائل ديالي وصافي. المهم بنادم اللي عنده السؤال يدوز باج حيت راه اكثر كيصيفطوا لي راه كنقولها لهم نيشان. المهم كنحاول نعاودها في كل فيديو باش اللي ما عارفش يعرف هادشي اللي كاين. يلا الله يعاونكم الله يسهل عليكم وديروا لو بون شو. يلا الله يعاون.